دابا غنحاول نغياليزي هاد لي كونترول ديالي، غنحاول دابا نطبق هاد لي كونترول ديالي. نعتبروا مثلا جيت كيف قلت لكم هنايا مثلا لاليمونطاسيون عندنا هي هادي، لقيت مثلا عندي هنايا رولي هنايا وعندي فيزيبل وعندي رولي برينسيبال. غنجي مثلا بغيت نتاكد من الفيزيبل كيف قلت لكم باش نفوت هاد المرحله ديال انني كونترولي مثلا نضيع الوقت، نمشي نكونترولي الفيزيبل ديالي. واخا نمشيو شباب دابا هنايا نحاولوا نحيدوا الشيمه ديالنا. فوالا نحيدوا الشيمه تنبغيو نردوها. نمشيو دابا او نيفو ديال الموتور فين عندنا الفيزيبل. فوالا هادي فيزيبل ها هما. فوالا هادي هي البواط فيزيبل، يعني اللي فيها الفيزيبلات وكيكون عندنا الروليات. هنايا هاد البواط فيزيبل كيكون فيها واحد الكاش، هذاك الكاش من خلال هذاك الكاش كيكون فيه مكتوب فيه كل فيزيبل وديالاش. حنا هنايا عاطينا هما عاطينا هنا الارقام ديال الفيزيبلات. ولا رجعنا للشيمه ديالنا، نرجعوا للشيمه ديالنا، شو غنلقاو فيها؟ نلقاو الرقم ديال الفيزيبل. الرقم ديال الفيزيبل هنا شحال عاطينا؟ الرقم هو 11. ها نتوما لاحظوا معايا هنا عندي شو معايا هنا الرقم اللي هو ديال الفيزيبل رقم 11. نمشيو هنايا نقلبوا على الفيزيبل رقم 11 اللي هو هذا، ها هو اف 11. هنا غنمشي نكونترول لا كونتينيتي ديال الفيزيبل، شو الفيزيبل واش محروق ولا لا. شنو غندير؟ غنجي للبين مثلا هنايا ونجيب بين بانس هنا وبانس هنا عفوا، ونبرونشي هادي نديرها في السونير مثلا، نديرها هنا في ديال البيب باش تسمع يعني عندي لا كونتينيتي. دابا شنو نكونترولي واش لاليمونطاسيون كتوصل ليا هنايا ولا لا، واش ديك 12 فولت كتوصل هنا ولا لا، اولا مقطع قبل. يعني بمعنى نرجعوا للشيمه باش نشرح لكم. راه نحيدو هادو الشيمه. دابا كونترولينا بين هنا وهنا مزيان الفيزيبل مزيان، ولكن خصني نكونترولي بين هنايا وهنا واش مزيان، واش دايزاله ليا لاليمونطاسيون هنايا ولا لا. واضح؟ يعني نرجعوا هنايا الفيزيبل ديالنا نكونتروليو. غنحط البانس ندير هنايا ديال لاليمونطاسيون روج نديرو هنا، وندير هذا في الباتري. فوالا هذا نديرو في الماست الباتري. هنا نورمالمون خصني نديماري، خصها تطلع عندي 12 فولت هنايا. نبرونشي نريكل الملتيمتر ديالي، خاصني تطلع ليا نورمالمون هنايا خصها تطلع 12 فولت. لاحظوا معايا ما كاين حتى شي تغيير، لاحظوا معايا ما طلع لي حتى شي حاجه هنا، يعني لاليمونطاسيون ما كايناش هنايا. يعني هنا الا رجعنا للشيمه ديالنا، الا رجعنا للشيمه هنا عندنا مشكل. فين هو هذا الفيزيبل ياك؟ يعني المشكل ما عندناش الفيزيبل، الفيزيبل مزيان، ولكن عندي المشكل هنا، يعني بين هاد البلاصه وهاد البلاصه هنا اي ما وصلش ليا الضو الفيزيبل. اذا شنو نكونترولي دابا؟ غنكونترولي هنا. يعني هنا شكون اللي كاين هنايا؟ هو هاد الرولي برينسيبال. يقدر يكون هاد الرولي فيه مشكل. نشوفو هنايا وهنا باش يمكن لي نعرف الرولي خاصني ضروري نرجع للشيمه باش نشوفو شمن النيميرو عاطيني الرولي. ها هو عاطينو K2، الرولي برينسيبال سميتو K2. ها هو نمشيو نرجعو البواط فيزيبل ديالنا. يعني الكادو فين عندي؟ ها هي كادو. لاحظ هذا هو الرولي ديالنا، هو هذا. لاحظوا الرولي هنا راه محيد، يعني هو هنا مديكونيكتي في هذه الحاله، لان حنا هنايا كريينا بان. هنا انا كرييت البان، ولكن يقدر يكون فعلا هذا مديكونيكتي محيد، يقدر يكون هذا تضرب، يقدر هذا يكون مضروب. حنا نعتبروا ان هذا مضروب، خاصني نكونتروليه. في هذه الحاله حنايا مثلا انا كرييت بان، يعني خصني نكونترولي. هنا لقيت هذا الرولي، لقيت هذا محيد، يعني غادي نردو لبلاصتو. واضح؟ هنايا غادي نمشي نعاود دابا ملي رديتو لبلاصتو، نعتبر ان مثلا الطوموبيله مشات عند شي طولي تصبغات كذا مع شي واحد حيد الرولي هادي، جيت انا كونتروليت لقيت هذا محيد. دابا باش نتاكد خصني نرد هذا الرولي ردو لبلاصتو، ونكونترولي عاوتاني ندير لي كونترول ديالي ديال الفيزيبل، نشوف لاليمونطاسيون ديالو واش توصل للفيزيبل ولا لا. يعني هنايا نجيو عاوتاني نجيبو هاد البانس نديروه في الفيزيبل ديالنا، نحاولو نكبرو شويه.
فوالا جيبوا البانس هنايا. لاحظوا معايا هنا القيمه ها هي طلعت تقريبا 12 11.8 ديك القيمه ديال الفولتاج ديال الباتري اللي عندنا. لاحظتوا يعني كاين مشكل عندي فين كان عندي او نيفو ديال الرولي برينسيبال. رجعوا للشيما ديالنا باش نشرحوا اكثر. يعني المشكل فين لقيتو؟ لقيت هذا الرولي هذا لقيت عند فيه مشكل، يا اما المشكل فيه هو ما كاينش يعني ما كاينش في بلاصتو، اولا المشكل ولا هو اللي ديفيكتي هو تضرب هو تحرق مثلا، او لو وقع عليه شي مشكل. يعني حنا شنو لقينا ان محيد. دابا مني رديناه لاليمونطاسيون وصلت هنايا، بالتالي دابا الا جيت نعبر هنايا خاصني نلقى نورمالمون الضو هنايا. لاليمونطاسيون خاصها توصل ليا لا بومب. نحاولوا نديروا هاد ليستي هذا ونشوفوا لاليمونطاسيون واش يمكن لها توصل لا بومب. دابا واش يمكن لها لاليمونطاسيون واش واصله دابا للبومب ولا لا. فوالا غنديروا البانس هنايا نوار، وهنا نديروا بانس روج ونحاولوا نديماريو. فوالا لاحظوا معايا ها هي لاليمونطاسيون هذيك الطونسيون اللي نورمال خصها تكون الباتري هي اللي عندنا هنايا نورمالمون. نحاولوا نعاودوا. لاحظوا معايا يعني دابا لاليمونطاسيون وصل ليا لا بومب. دابا شباب نديماريو الطوموبيل ديالنا ونشوفوا المشكل واش تحل ولا باقي عندنا المشكل. فوالا الطوموبيل هي امارش، يعني المشكل راه لقيناه. يعني المشكل كان عندنا او نيفو ديال لاليمونطاسيون الكتريك. كيف لقينا الرولي مثلا فيه المشكل، ولكن هنا باقي عندنا واحد القضيه خصنا نديروها اللي هي خصنا نديرو ليفاسمون ديال الكود ديفو، لان باقي طالع عندنا تشيك موتور باقا البولا شاعله. علاش؟ لان كنا خدامين الكونتاكت مديور ومحيدين الفيش، بالتالي هنايا غيبقى طالع ليا الكود ديفو. يعني خصني ندير ايفاسمون ديال لي كود ديفو باش تحيد ليا هاد البولا هادي. دابا نديرو ليفاسمون ديال الكود ديفو، نمشيو لاباراي دياغنوستيك، نمشيو دياغنوستيك، نجيو نديرو ليدونتيفيكاسيون كيف العاده، نمشيو لي سيستيم جيستيون موتور لي كود ديفو. فوالا لي كود ديفو اللي كانوا طالعين عندي دابا غندير لهم ايفاسمون دو كود، ايفاسي كود ديفو. فوالا لي كود ديفو دابا تمحاو. دابا نديماريو الطوموبيل ونشوفوا واش البوله طفات ولا مازال. فوالا الموتور امارش، البوله طفات، يعني ان لي كود ديفو كاع اللي كانوا طالعين عندي ما بقاوش ميموارين في لا ميموار ديال الكالكيلاتور. يعني السيستيم ولا عندنا مزيان، الطوموبيل ولات عندنا مزيانه. غير هنايا باش نكونفيرمي بان الطوموبيل مزيانه قبل ما نسلمها للكليان خاصني ضروري ندير بها ليسي. يعني ندير ليسي نكونفيرمي بان الطوموبيل عندي مزيان، ما تعاودش تسكت. هنايا عاد يمكن لي نسلمها للكليان ديالي. هنا اخر حاجه اللي نقدر نوصي بها وننصح بها واللي هي مهمه باش نحافظ على اللوتياج ديالي ولي زيكيبمون ديالي، من ينسالي نيطوايي البوست ديالي اول حاجه. اورغانيزي لوتياج، نيطوايي لوتياج ديالي اورغانيزيه، رد لي زاباراي بلاصتهم. بالتالي هنايا كنحافظ عليهم، ولقيتها ملي غنحتاجهم مره اخرى غادي نلقاهم باقيين مزيان، ولا ديري دفي ديالهم كطوال. يعني كنبقى محافظ على اللوتياج ديالي. ومهم هاد القضيه ديال لورغانيزاسيون اللي هي ما كتخليش ان اللوتياج ديالي كيضيع، ما تخليش لي زاباراي كيضيعوا، بالتالي كيكون عندي كلشي مزيان.